جوفري تقدم. معك جوفري؟ لا لا، ما معي جوفري. لا يكون معك وما بدك تعطيهم. معي وما بدي أعطيهم، بركي نفدنا. شفت؟ مزح معهم بكل شيء إلا الجوفري. جوفري تقدم. معك جوفري؟ لا، ما معي جوفري. ليكون معك وما بدك تقول. معي وما بدي أقول. شو بدك تساوي؟ مزحوا معي بكل شيء إلا جوفري. انعكاسات الجوفري المعاصرة وأبعاد مسألة الجوفري هي عناوين تطرح نفسها بقوة شديدة في حلقة اليوم من الاتجاه الصحيح. دكتور، معك جوفري؟ هذا الكلام باش مبشوش نرد عليك ونرد عليك ونسألك نفس السؤال باش مبشوش، هل يوجد لديك جوفري؟ دكتور يا ريت نكون نحن دكتور في صلب، اسمح لي دكتور، اسمح لي. زينة ما بتطلعش جبال، تاخذ رجالك وترحل عنا 60 درجة في العالي نطلع. أنا خاف أسمان يكون عندك جوفري وما بدك أنا هذا الهم يصير بس خارج أنت عميل للكتاكيت وعايشين على الإطلاق. هذا لا يجوز. ما يصير هذا الكلام. أنت خرجت عن الموضوع والموضوع 60 درجة في العالي. لا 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 لا، لا أقبل منك هذه الشهادة. عفوا، هذا الكلام اللي تقوله لا أقبل منك. هذا وقائع يا دكتور، هذا وقائع لا يجوز يا لا يجوز أنت تقولها. لا يجوز. 7 معك جوفري؟ 9 لا، ما معي جوفري. 7 ليكون معك وما بدك تعطيني. 9 معي وما بدي أعطيك، شو بدك تساوي؟ لكن الحاج 8. قتلتني يا 9. يا جماعة امزحوا معي بكل شيء إلا جوفري.